البنات رجعت من بعد نص ساعه. راه الكيكه ديالتي طابت تبارك الله وتفقعات هانتوما كتشوفوا. راه كانت بحجم قليل، شوفوا تبارك الله شحال تنفخات. هاد الطريقه اللي قلت لكم البنات تبعوا راه غتنجح لكم الكيك في الفران. و البنات اليوم جيت نشارك معكم واحد الكيكه اللي هي بسيطه وسريعه ديال التحضير، يعني ما فيهاش تعقيدات بزاف. نشاركها معكم في الفران ديال الضو، كيفاش انكم طيبوها في الفران ديال الضو. غنحتاج كاس ديال الزيت، كاس ديال سنيده، واحد ياغورت ديال الفاني، 3 ديال البيضات، قشور ديال الحامض، و3 ديال الخمارات، ومعلقه مع عمراش ديال الزبده، وطحين على حسب الخليط. انا غنقول لكم شحال نحتاج ديال الطحين. والخل غنحتاج واحد 2 معالق كبار ديال الخل. انا بدات ب3 ديال البيضات، تكون بحراره المطبخ. الا كانوا البنات في الثلاجه خرجوهم واحد نص ساعه هكاك باش ياخذوا الحراره ديال المطبخ باش الكيكه ديالتكم تطلع. كاس ديال السكر، قشور حامضه، نخلط هادو هما الاولين عاد كنضيف الزيت. نضيف كاس ديال الزيت، كندير واحد كنخلطو. كنضيف معلقه ديال الزبده، معلقه مع عمراش البنات، هاهي كما كتشوفوا معلقه مع عمراش. كنخلطها مزيان حيت انا دايرها في الثلاجه، يعني شويه شاده راسها. دابا كنضيف دانون صافي. البنات هادو هما المكونات اللي كيتخلطوا بالخلاط الكهربائي. الباقي كنخلطوه بالطراب اليدوي او الطراب الاخر الكهربائي. انا بدات غنضيف كاس الاول ديال الطحين. غنعبر معكم باش تعرفوا القياس. انا صراحه ما كنعبرش، كندير عيني ميزاني، ولكن بالنسبه للمبتدئات كديروا العبار بالضبط. كنغربلوها البنات باش كانوا شي حبيبات بحال هكا ما تخلوش الكيكه ديالنا تطلع. البنات انا الكيكه ديالتي خدات مني تقريبا واحد 3 ديال او 4 ديال الكؤوس، ولكن بلاتي نقول لكم باللي داك الكؤوس راه الكيسان عندي انا صغار، يعني ماشي كاس ديال العنبه. الكاس ديال العنبه قدرت تحتاج غير 3 ديال الكيسان. المهم على حساب حتى الطحين. المهم القوام ديالها خاص يكون بحال هذا الشكل هذا تقطع. حتى راه باقي غنزيد الخل وغتزيد تطلق. انا غنوريكم غادي نزيد الخل راه غتطلق ليا العجينه ديال الكيك، يعني خليوها بحال هكا شويه خاطره كتقطع بحال هكا. ودابا عاد غنزيدو باقي غنزيد الخمارات. غندير 3 ديال الخمارات وغنغربلهم حتى هما في الغربال حتى هما تيكونوا فيهم دوك الحبيبات. ودابا البنات غنضيف الخل تقريبا واحد 2 ملاعق كبيره. انا تقريبا درت 2 ملاعق ونصف ديال الخل. القوام ديال الكيك ديالي دابا راه هو هكا، يعني ما اش غنقول لكم، يعني ما جاريه ما خاسه ما بين وبين هكا البنات باش ما تهبطش ليا الكيك وباش كتنفخ ليا على خاطرها. الا درت قل من هكا الكيكه ديالتي ما كتنفخش ليا، كتجي هابطه هكا كتنفخ ليا مزيان. ودابا البنات نخويها في المول ديالي بعد ما دهنتو بالزبده ورشيت عليه الطحين. نحاول انا نهزو يدينا شويه بزاف، راه بالكاميرا ما غاديش يبان لكم، ولكن راه كنهز يدي مزيان. كل ما كتهزو مزيان كل ما كتجي الكيكه منفوخه ومفقعه. انا راه غادي نهز مزيان، غيبان لكم غير الظل ديال البانيو ولكن راني هزاه مزيان. هي الكيكه البنات مع بعد ما خويتها في المول، هذيك خطوه اختيار. كنفزك هذه باش كنقلبوا المسمن بيسو والحرشه. كنفزكها وكندير ليها بحال هكا هاد اللعيب بحال هكا باش تجي الكيكه فهمتي، وكيدخلها الهواء وكتجي كتنفخ. المهم عقلوها البنات على الحجم ديالها شحال باش تعرفوها شحال غتنفخ. هانتوما راه ماشي كيكه كبيره. البنات هذا هو الفران ديالي، رانا كنت مسخنه على 250 درجه. كتسمعوا الفرفاره، نحيدها باش تسمعوني شكون كنقول.
مسخنه على 250 درجه ودايره الفوق والتحت بالفرفاره باش يسخن ليا الفران مزيان، حيت انا الكيكه ديال الفران ديال دو كتجيني كتعطل بزاف. اكثر كيسخنوا على 180 درجه، ولكن انا كنسخنوا على 250 درجه. ولكن كنبغي نخشي الكيكه ديالتي راني كنهبط، هانتوما انا نهبط ل 180 درجه. بالنسبه للبنات الفران راه هو يربول، كيسولوا على الفران وهذا. وغنهبط دابا نردها لتحت بالفرفاره. ها هي انا راه عندي هاد الوضعيه ديال الكيك، ولكن راه ما كتعجبنيش، ما كتطيبليش الكيك حتى هي كتعطل ليا في الكيك الا ما درت غير لتحت بالفرفاره. هي هذه البنات، ها هي 180 درجه. درت الشبكه في السكه التحتانيه كاع، كنت مولفه كنديرها في السكه هاد الثانيه، ولكن مع التجربه ديالتي صراحه كتعطل ليا الكيكه بزاف. كتاخد مني شي ساعه ونص، شي خطره 2 سوايع بزاف. انا دابا هبطتها للشبكه التحتانيه كاع، ولكن البنات ما تغفلوش عليها. دابا غنخشيها البنات ونشارك معكم كيفاش غادي طيب وشحال الوقت غادي تدي ليا ديال الطياب. البنات رجعت من بعد نص ساعه، راه الكيكه ديالتي طابت تبارك الله وتفكعات. هانتوما كتشوفوا راه كانت بحجم قليل، شوفوا تبارك الله شحال تنفخات. هاد الطريقه اللي قلت لكم البنات تبعوا، راه غتنجح لكم الكيك في الفران. و هانتوما كما كتشوفوا راه طابت. تبعوا هاد الطريقه، الوضع اللي كنت دايره فيه الكيك. المهم تبعوا الطريقه اللي درت معكم، راه دغيا كطيب الكيك وما كتاخذش معكم الوقت. دابا غنسمع ما جبتها من الفران مباشره، غنسقيها بنص كاس ديال الحليب. هذا راه كاس صغيور، يعني الا كان عندكم كاس كبير ديروا غير ربع كاس ديال الحليب. بالنسبه للبنات التزيين كيبقى اختياري، ديروا اللي بغيتو. انا كندير غير الشوكولاط مع شويه ديال الحليب، ما شفت الشوكولاط ديال الدهن ديال الخبز. الشوكولاط ديال سيرجيو هذا منه واحد 2 معالق كبيره، حيت الشوكولاط عندي قليل وصافي. نخليهم يذوبوا، كنديروا فوق الشوكولاط او فوق الكيكه ديالي عفوا البنات. وهذه هي الكيكه ديالتي بعد ما طابت. هانتوما تبارك الله كتجي زوينه وكتجي اسفنجيه. التزيين كما قلت لكم كيبقى اختياري. بالنسبه للناس اللي ما كيصدقش ليهم الكيكه في الفران، تبعوا غير هاد الطريقه على ضمان تصدق لكم ان شاء الله. هانتوما نقطعها معكم باش تشوفوها كيفاش دايره من الداخل. راه هشيشه يا البنات. ها هانتوما شوفوا البنات، راه باقا سخونه. راه زوينه البنات، على ضمان تجربوا هاد الطريقه هذه. راه اش غنقول لكم، راه كتجي كيكه رائعه. بالنسبه للناس اللي ما كتصدقش ليهم الكيكه في الفران، جربوها على ضمانتي كتصدق لكم، كتجي رائعه جدا.